هذا هو المواطن. هذا هو. عاودي، انا ماشي مواطن يا ابراهيم. جلوف، باكور، البعويد، البرغوث، طاجين، الباروط، الزيتون، البعر، بركوكس. كي راكم دايرين؟ ça va؟ راكم ملاح؟ شوف، premièrement نبغي انسان يكون متدين. الحاجة الزوجه، يكون انسان ماشي خدام خدام وماشي ماشي خدام ماشي خدام. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالك؟ كون يطيح في يدك مليار، واش دير به؟ نشري Golf huit ونشري بالدراهم الاخرين لاكوست ونخلي حق l'essence. الاسم الكريم؟ بوكوفوسال الجلالي، شلف في الدوار، نسكن في الدوار. جلالي، est-ce que تشوف روحك عندك موهبه؟ المهم بان عادي، بصح تكون على الصغر ماشي على الكبر. معليش، اعطينا un passage صغير. طريق اللي سويا دلالي، طريق اللي سي عقبة عياتني. السلام عليكم. فتحوا لي بيبان يا هبة، تحوس عالسبة ريقة الله. est-ce que مازالكم ديروا شحيحة في الدار؟ انا راني داير بتيه تاع 200، هذيك تاع الحديد، حافره داخل الارض ونرمي داخلها. يرحم باباك. بالك 2027، 2028 باذن الله نفتحها. OK. شحال عندك انت دايرة هذيك التيه؟ عندها بالك واحد 4 سنين، فيها واحد 800 مليون. الله يبارك استي. ها واش ندير؟ نجبدهم، نشري طوموبيل طرطق ومن بعد كنقلع. خلي. كي غدرك انسان قريب، شغل كنت تستنى من عنده كلش، من بعد شغل هكا لو كالي تكون شغل طايحة بك ولا شغل يدور عليك. bon، هذه حاجة تقلق و كاين بزاف يا خو شغل. ها مانيش عارف. جوغ شغل من داك شغل تكون داير صاحبك، زعما هكا صاحبك. انت normalement تزيدني 100 من عندك. قال هاك احمد، بارك الله فيك وربي يعينك وربي يكثر خيرك وكذا. كدا منهم هي. الرومانسية. كيفاش الرومان؟ واش حب يقول دار الرومان؟ تسمى les descendants تاع les Romains، les descendants تاع les Romains. ما كانش كاع الرومانسية في الجزائر. ما على بالي، ما نعرفهاش يا. jamais ما سمعت بها؟ ماشي ما سمعتش بها، على باليش انا. les Romains تاع les esclaves، à l'époque les esclaves، قولي. والله العظيم ما نعرفها. يا والله غا يكذب ويخرط ويزيد. ما سمعت بها؟ ما عمري ما سمعت بها انا. وشنو هي قبل؟ ثقافة عبارة عن أحاسيس بتعيشها. يدوخني هذا الانسان، هذا كبير. تقسي فيا يا اخو، تقسي فيا يا اخو. الرومانسية تخرج من الحنان، والشعب الجزائري كاع حنين. صراحة أنت رومانسي؟ رومانسي، oui bien sûr. ما عندناش رومانسية في الجزائر. رجل جزائري ماشي رومانسي؟ ماشي رومانسية. يقول العظماء. ما تقولش كلمة نحب. ما نقولهاش، ما نكذبش عليك، جاتني ماشي جاتني ثقيلة، نجي نقولها لها، بصح ما جاتش في راسي. اهدر درك انت. باش نطلعها منه لهنا ما عنديش الوقت. نهاية المرأة. الزوجة. اه. قولها نحبك. نقولها نحبك. عيط لها. يا مرأة، الله نحبك. لا لا، يطلع في التليفون. اه، في تليفون. آخر مرة قلت لها نحبك وقتاش كان؟ ما قلت لهاش، عمري قلت لها. الزوجة. اه، نقول لي ما انا الو، واش نجو؟ راني نسمع يا زين. نحبك، نحبك. زمانة. ما تصبرش عليها، ما تخلص لهاش برا، ربما حتى تعلم. تاكل النعي والبردعي وسط حجر المقبره. لا اصبر. الى ندي لها تاكل برا. هيا يا سيدي، طيب في دارها، تعجن، تسيق، تكنس، تخدم كي واش قال لها الواجب، sinon dégage، خدها في السوق وكيما جبتها جيب واحده اخرى. مساء الخير. مساء النور، تعرفي اختي، لاباس الحمد لله. بصحتك. الله يسترك يا اخي، تاكلي. الله يبارك، ما شاء الله عليك. الله يسلمك يا شربت، c'est bon، شبعت ولا مازال؟ نقدروا نبداو؟ الله تشيتشي هذا. اي شد روحك مليح. سقسيك. اه سقسي. هاد السنان هادوما، السنان كيفاش يقولوا لهم بالفرنسي؟ والله ما نعرف. Dentiste، dentiste. Dentiste، دروس، والله ما نعرف. الرقبه بالفرنسي؟ La gorge، la gorge. الرقبه. اه. الودنين، الاذن. Yeux، les yeux، les yeux، الوذنين. والحناك؟ الحناك، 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 والله غير الحناك تشوف، la gorge. الحناك بالفرنسي؟ الحناك، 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 تشوف، هذه راحت لي هذه. الودنين راني ناسيهم، ما نكذبش عليك والله، يعني حاكمهم كامل، يعني كاين بلاص صوالح ناسيهم. قول لي دوك راني رايح نفطر بالفرنسي. Bon، en français، je pars pour déjeuner. وكاجي. وسؤالنا الثقافي العدد اليوم يقول: من هو أول منتخب عربي صعد إلى كأس العالم؟ اول منتخب عربي مولودية. والله ما والله اسمع، والله ما سمعتك. عربي مولودية. Something bad about to happen. Hey y'all، come look at this. وين تتمنى تجوزي شهر العسل؟ Bon، السلام عليكم. Pour le moment الحكايه الزواج هي اخر حاجه نخمم فيها. يا يما. Mais de préférence بالك ترك حاجه كيما هكا بالك، ان شاء الله. بصح علاش هو الزواج اللي اخر حاجه تخمي فيه؟ Parce que ال but تاعي هو دوكا نفرح والديا، نوصل l'objectif تاعي. بكل صراحه، اذا عندك دفتر ذكريات؟ ذكريات، عندي ذكريات إيه. لا لا، اذا عندك دفتر يعني تكتب الذكريات تاعك في دفتر الذكريات. نكتب، ن partager les vidéos انا ديك. لا لا، اذا عندك دفتر الذكريات. نكتبهم ذكريات إيه. نكتبهم في cahier هكا. ذكريات، واش من ذكريات؟ عندي ذكريات مع مول تيغوان. مول تيغوان هذا واحد الطفله كنت نحبها، شرات له تيغوان زكاره فيا، ومن بعد شغل انا هبلت، جوزها هذه يا هبلت، من ثماك هبلت، شريته له زكاره فيا. من هذا المنبر يا مول تيغوان ومول الميني كوبر، بصحتكم خاوتي، يا بنتي ربي يهنيك، ربي يهنيك، même حنا. ديروا abonner. باروت، الزيتون، البعر، بركوكس، الخبيز، المشوي، العدس، فرشيطة، قرنيط.